فين يطلعون؟ يا وعاد لكم هاي الزعطة هاي فينها تو اجت الكهرباء، حتى راح نطفي السمت هذا. عمي يبا ولك هو مثل عبالي جني. يا جني عمي صار ساعدك بالباب. فدش مين انت؟ عمي شلون الكهرباء عندكم؟ شلون تشوفني حال وضيم، منين الكهرباء؟ دخلت اسولف وياك عمي شوي بلا زحمة عليك. بس انت منو؟ انا من الكهرباء. هلا هلا وكثير الهلا، انت ابو الكهرباء. ايه؟ كان ما ترد ابنك ما دام انت ابوه، قل له خليه يمر على الوادم الكهرباء بيت شوية ربع ساعة ربع ساعة، كل صار عمله نادرة ابنك هذا شو ماخذها سفرتح بكيفه. سفرتح شنو عمي؟ انا ادري. بسيطة عمي، شلون الكهرباء عندكم؟ شلونها؟ حال الضيم، شوف حصفنا بعد عمك شوف. محصف. اي والله يا حصافه. بسيطة بسيطة. اقول لك قل لي اصير لك كهرباء بعد عمك؟ كذي بالكهرباء تبشر بخير. الحمد لله والشكر. تتحسن وراح تصير كهرباء زايدة بيها 700 جيجا واط. شنو؟ جيجا واط. عمي ملينا من الجيجا، ما اريد 700، اريد واط واحد، جيجا واحدة، نص جيجا بعد عمك، ايش نص جيجا؟ نص جيجا؟ اي والله. اذا على مدري جيجا بسيطة. ايه؟ عقب باكر عيد ميلاد ابني حمودي. ايه؟ وراح اضم لك نص جيجا على صفحة ويا 4 لفات وبطل ميراندا كبير. ولك شنو انت جاي تصنف علي؟ لا عشان اخذت حاصل فاصل، انا مو بالكهرباء. شافيه؟ ابن عمها. عمي انا صاحب المولد براس الشارع. يا طلابة المولدة ومشاكل المولدة، ايش رايك بعد عمك؟ سلامتك، ايش رايك؟ اشكرك. المولدة ما تتعتعد، اريد اشوف شو مشغل بالله اجهزة زايدة، مشغل ثلاجة، طباخ، مجمدة. عمي ايش عندي مشغل زايد؟ هو طباخ باربع عيون، ايه؟ اثنين المردن وبقم اثنين، وعندي مبردة شو اسمه عاطل بيها، السربس مال هيك السربس يسوي هيك؟ لا ده وصل السربس هو صاحب الامبرية كله، مهم نتعب. كل الامبريه تروح، يعني طفيه. طفيه مو زين على الجيجا مالتها. ادري كان ماخذ امبريات ببلاش، بصخام ابوي ماخذهن اطفيهن كلهن عليك. عمي مو يصير load عليها، وهاي الجيجا مالتها تحمى مو زينة. صارت صفحة بالجيجا وانا شو عليها بالجيجا؟ اوهو شحشو يا هذا، ايش بيك انت؟ دا اقول لك مو زين على الجيجا. يابا بعد عمك، بعد خالك، ما تقول لي شنو سالفة الجيجا هاي؟ يوميا طلعوا يهمبلون علينا، اجى مليون 2000 واط وجيجا وينها؟ ما قبضنا منها. عمي بس قضيتوها على المولدات واستقلاليين تستغلون الوادم. عمي طفل الاجهزة الزايدة. ايه؟ والجودة مالتك بدل. الجودة مالتك مو زينة، ويصير load عليها وتحمى. هسه ايش رايك؟ سلامتك عمي، رحم الله والديك. انا راح احل لك الاشكال. ايه؟ والكهرباء مالتك ما راح تطفي. بس بدل لي الجودة. ابدل. بس قبل ما اروح اريدك تلم لي 20,000 القسط مال الاشتراك مال الشهر هذا. هاي هي، شو احنا يمتى نشوفكم؟ من تقطعون علينا الكهرباء ولم الفلوس يلا تجون، بس بلم الفلوس تجون تركضون، عمي انتم نهبتونا نهب بالفلوس، خوف فلوس ما يروح لكم. لا بس احنا بينا نطفي عليكم غير الجيجا ما تتحمل. عمي يا جيجا احترق صفحة ابو الجيجا، كل ساعة مطفيها تقول فرغ جاهل، يا نصعد الدقمة يا ننزل الدقمة، يا نصعد الدقمة يا ننزل الدقمة. يعني احنا زعاطيط؟ مو احنا بيدينا غير يصير عليها load. عمي يعجبك ما يعجبك، ذيك المولدات روح اشترك بيها. انت تدري لو ما تدري؟ لا. ما تدري. ما ادري. تعرف انا وين انام ليليا؟ وين؟ انام بالحديقة. وين بالحديقة؟ وجو الميزانية. ميزانية؟ ايه. مال المي؟ لا مال الكهرباء مالتكم. يعني قصدك السركت؟ السكرت، هو يم السكرت. ليش يا بس؟ حتى الليل كلها طفت اجت طفت اجت طفت اجت، حتى شوف الدراويش، حتى شوف العضلات. اي والله من كثر ما طفت اجت طفت اجت، شوفها. عمي صار عندك تطفر علينا عضلة. ايه بعد عمك. غطيها غطيها. وجاي تطفر فلوس؟ بسيطة انا راح اصلحها لك. ايه؟ وبعد ما اخلي جوزها تفلت وتطفر. ايه؟ بسيطة، بس لموني 7000 اصلح الصلنصه مالتها. هم صلنصه؟ معلم معطي معطي معطي. بكيفه لازم تطي، اذا ما تطي روح اسحب غير خط. ناس اخر وقت. هذا استقلال.